Won't somebody tell me? Answer if you can. I want someone to tell me what is the soul of a man. I'm going to ask a question. Answer if you can. Will anyone here tell me what is the soul of a man? For another brawl. This setback would not stop him. He would have his peace, even if it meant another war. And war was coming, because he had created a mortal enemy. Good boy. Hello gamers, what's up؟ معاكم Gaming Maniac باش نقدم لكم gameplay جديد. ال jeu Mad Max. ال jeu هذه coopération مع Avalanche Studios و Warner Bros. Jeu في open world، موجودة على Steam. للاسف ما فيهاش multiplayer، اما هذا ما يمنعش انها من احسن ال jeux اللي طلعوا عام 2015. نحكوا في ال côté graphique، ال jeu هذه الجرافيك تاعها مزيان ياسر ما يخيبش. عندك ال côté نتاع ال nature والحشيش، الحيوط، كل شيء déjà يعجبني ياسر، مصنوع بدقة. صحيح هو ال demandé نتاع jeu قوي ياسر، يعني 6 giga RAM حسب ما نذكر، i5 و GTX 2 giga DDR 600 ولا 700 تيتان، ال minimum هذا بالنسبة لل jeu. اما الجرافيك ياسر مزيان ويستحق انه تطلب حتى اكثر. بالنسبة لل jeu عندك fluidité مش normale، عندك الكراهب، السباقات، العرك، كل شيء مزيان. بالنسبة لل style نتاع العرك يشبه شوي ال Watchmen حسب ما ريت. وانا Watchmen اما من غير spécial ات، فيه spécial ات اما Watchmen فيه spécial ات اكثر. الجرافيك خاصة في اللقطة الاولانية نتاع تشامباكس هذاك مش عادي، كيفاه في وجهه محروق، الشعر في عينه مقلوب، تنجم تشوف كل شيء، بوجيات في كرايمه، معناه introduction مش عادية. الكلب شنو حكايته ما فهمتش انا، ما باز تنجم تعرف من بعد في القصة. بالنسبة لل mission الأولى حسب ما شفت، هي باينة كما ال introduction ولا prologue لل jeu en général، يعلمك كيف تتشعبط، كيف تضرب ال cartouche، spécial ات، combo ات، contre-attaque. هي jeu معناها متنوعة فيها في الجريان بالكراهب، معناتها كل ما تنجم تلقاه في ال jeu. فيه تعريف بالشخصيات الرئيسية اللي هي حسب ما نتوقع باش تكون ماكس الكلب وشامباكتس. ما نعرفش كان غيري لاحظها، اما انا لاحظت اللي تشامباكتس في صوته، في مشيته، في وجهه يشبه الياسر السميجل تاع Lord of the Rings. ذاك علاش عجبتني شخصيته، خاطر تعجبني شخصية سميجل، وحتى كان اذا كان ما نعرفش سميجل اللي هما عملوها شخصية unique، بالرغم انها جت تقار تشبه الواحد الا انها تبقى unique. ما نعرفش علاش نحسها شخصية معناها intéressante وتعجبني ياسر. ثم les ennemis هذوكم اللي يحبوا يفكوا الكرهبة ويحبوا يفكوا له la munition وكل شيء. ثم ال caractère اللي مات من الاول ما عرفتش حكايته، خاطر ما تفرجتش في الفيلم وما زلت ما تقدمتش بكدا في القصة. ثم هذوكم اللي جوهم كالزومبي هذاك ما عرفتش حكايتهم. كلب، mission تاع الكلب كيفاه. ثم scraps، en principe scraps هذاكم تنجم تلمدهم باش بعد تعمل crafter بيهم مش تحب انت، معناها الكرهبة لل base ammunition armor ت crafter بيهم مش تحب لروحك، حتى armor لروحك نتوقع باش تنجم تصنع بهم حتى ammunition. Comparant jeu حسب ماني نلعب فيها هي تخدم لي 45 FPS صحيح، اما بالنسبة لل niveau اللي لعبته وال mission ات اللي عديتهم ال jeu هذه من احسن les jeux اللي لعبتهم، خاطر نحب les open world. ثاني حاجة خاطر spécial ات اللي فيها وال option ات اللي تنجم تعملهم فيها ما لقيتهمش في حتى jeu. Spécial ات les caractères عجبتني ياسر. كما تعرفوا اللي جربوا ال jeu الكل، انه في اول ال jeu يعطيك تختار ال carcasse نتاع الكرهبة نتاعك. الناس الكل اخترته بالطبيعة، كان انا بالطبيعة ما اخترتش خاطرني مزروب. كل ما تجيني cinématique فيها حاجة، فيها كتيبة ولا شنية، ننزل. اخترت ال carcasse الاولى، مانيش بالعاني ولا غير، مش ترسيلي نكمل ال jeu كاملة بها. Déjà مش خايبة هي carcasse كي تجي تشوف ولا. السياقة في Mad Max، بالرغم اني نكره السياقة ونكره ال jeu نتاع ال racing والكراهب، عجبتني، fluide و dynamique، رغم اني ما نعرفش نسوقها ودخلتها في معظم الاحيان كما تشوفوا في الفيديو، دخلتها في حيط ودخلتها في traps. يعني trap يبدا باين بالله شكون باش يتيح في ال trap هذاك، شكون باش يجي ما يشوفوش ال trap هذاك، بخلاف انا بالطبيعة خاطر ما نعرفش نسوق، مش على حاجة. ما شكون باش يتعدى يلقى ما عرفش حجرة تقول علوش معلق وفيها نار يشعل، وباش يقول لا لا دي ما شفتهاش ويتحم فيها. ما فهمتش عليها عاملينها، يمكن حسب ما يشوفوا معناها حاطينها في دورة مثلا، يبدا واحد جاي يجري من بعيد ما نجمش يبعد عليها. اما بالرغم من تاع هذا ما نتوقعش انه ثم شكون باش يتحم فيها بخلافي انا. قاعد نجري. طاح عليه الفيول، لازمني نمشي نعبي. Yes. شو كان باكتس مديري كيفاش راك شعرها. Fortunately, with gas time comes the blessings of gasoline. We should find enough. قلت لكم ما عرفش نسوق الكراهب. برشا. لحظة برك، لحظة. Yeah, gasoline. Metal, scrap. أو فارغ. Armor scrap. 100% looted. Empty. Champacket my +1. Whoever was here is gone now. Out of fuel, سيء. مات. Keep your eyes peeled. A big steel gift box. امجوني صراحة. What prizes do you hold? She's out of gas. والله spécial نتاعك اللي تشوف مش خايبة. Refuel. Full can. Fill her up, huh? All the way to the rim. Refueling. Let's make an extra. والله يذكرني صوته ب Lord of the Rings. أنا مصدق. سميجول. Give me my ring. هيا. Now let us make haste before the nightly hunters return. الله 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 الله. مسيتها بالعجلة خلت قطع معلم لا تخلع. من لا حالة. C'est bon c'est bon، حتى ما عملتش حتى accident، تسمى عملت المليح. شو كيفاه frein sur place. برا نضحكوا فيها. إيه نستحقو، ريت كي استحقيتو ولا غير. So let's make this one count. Ignite بال F. Shit. Run bitch run. Good. Exaltations just cracked open. اضرب. We must hurry. Wardens of this place murder on sight. بالله الحم شنية ذاك؟ غريبة. عظام نتاع ديناصور ما فهمتش. The fiends that tend this catacomb don't like strangers. Dangling killers. تراب معناها. There are dangling man killers everywhere. Tread careful. يا معلم ما ولت ترشك جملة واحدة. شوف. I'm sorry, I didn't see that. What the fuck? What the fuck, man? More traps ahead. شو بيلعوا؟ شعر. يرب. ايه وتركت عليهم انا نشوف النار توا. ولا معلم ولا سلكت. برج. Get out of vehicle. شو Go faster. قاعد يعمل ونتس هو ياكل في النار فيري تيل. جوتشا صحيح كمل كلاه. خرج دخان. مش لازم تصلحها الاخر يزيك تعبش راه مريكا. Shit. Ouch. شوف الجرافيك، شوف يا حاج عفيف يا حاج. البلاصة هذه من principe باش نختار فيها ال carcasse تاع الكرهبة اللي بتبيع، انا مخترتهاش. Cave tunnels. كنت معايا في gameplay Mad Max Gaming Maniac. السلام عليكم، يقولكم حطوا j'aime، partage، favorite و peace. نتقابلوا في الفيديو الجاي ان شاء الله.